محمد، واش قلت لي؟ نروحوا نشوفوا ستاد. نروحوا نشوفوا ستاد. stade les jeunes يلعبوا ثم باش تشوف، نمشوا ونوري لك. نشوفوا سنة هكا نحن نمشوا. ايه نمشوا. يعطيك الصحة. الله يعاونكم. والعقل شوية sport. voilà صحة. نعمة، شوف شو ذيك النعمة، شوف النعمة. ناس انا تشقى حتى البوشاوي باش دير les pique-niques تاعها، وانت عندك pique-nique وين نديرو هنايا؟ ها d'après واش يحكوا في الشارع تاع دويره باللي à l'époque مش عارف واش من العوام l'USMA كانت باغي تدي هذا le site. او l'USMA بغات باغي تديه باش ديروا un centre تاع centre كيما تاع سيدي موسى عليهم ديروا l'équipe nationale. l'USMA تولي تدرب هنا. علاش حتى تشقى المروك وتونس باش دير les stages؟ ديروا stage هنا، هنا دير stage تاعك. اخذ وقيلا deuxième jour تاع العيد تاع الكبير، ان شاء الله نديروا شوا هنايا. راني نشوف فيها، راني نشوف. les poumons تاعك يتفتحوا. ها؟ كم ها؟ كان الزجاج نحاوه، داروها شغلكم. سبعة وربع تقريبا، سبعة وربعة، 7:10. هاي ما السلام عليكم. حاول الملعب فريد. خالد. حاول الملعب. هذا ينجم يكون ملعب اصطناعي. gazon artificiel، quatrième génération، cinquième génération. الله يبارك. خالد. oui. Un grand stade. oui. ماهوش ستاد صغير ولا ستاد كبير. شوف ستاد كبير راه تقريبا كيما ستاد تاع خريسيه ولا تاع باب حسن. السلام عليكم. صحيتو صحيتو. لاباس بخير. والله والله هذا خمن تاع دويره هذا. ايه هذا لو كان دير له stade gazon هنايا الناس كان يقول لك تجي دير stage هنا. فهمت؟ تجي دير stage هنا، انا نقول لك دير stage هنايا يا خويا خالد. الناس تجي دير stage هنا، les joueurs، les plutôt les équipes تاع division 2 division 3 ولا l'honneur يجوا يديروا هنا ويديروا لهم اوتيل هنايا. ستاد هذا يولي من اروع ما يكون، gazon اروع ما يكون. الله يبارك. ايه ستاد شباب. الله يبارك. ايه انا قلت لك c'est un site formidable، ومازال خير منا لتحت، الغابة مازالها منا. نشوف. اي غابه كبيرة، غابه كبيرة، c'est un site. انا ايش عارف، انا راهم جاهلينو ال site هذا، راهم جاهلينو، ماشي ما فاقولوش. متجاهلين. راهم جاهلينو. كيفاش انت في دويره عندك un site pareil اللي دخل به دي يعني دخل به وزيد en plus de ça تستفاد منه les jeunes تاع دويره، يستفادوا منه l'équipe تاع الجناح اللي ضيعوها، الجناح لله لا تربحهم كيفاش رجعوها ضيعوها اللي ماتوا عليها ناس وتساكريفيو عليها ناس. نعطوا l'exemple غير بعمي خالد مسكين حياته كاملة في الجناح، دوكا ربي يشفيه. خالد بنانا حياته كاع في الجناح، و parmi الناس اللي ساكريفيو على الجناح، والجناح رجعوها لتحت. Alors un site pareil قادر الجناح تستفاد منه ويستفادوا منه كاع les clubs، كاع les clubs، les jeunes يستفادوا. شوف ما شاء الله الناس راهي تجي تدرب هنا وتونطريني وكاع الناس كاع تستفاد منه، كاع الناس تستفاد. الجناح تستفاد منه، les clubs الاخرين يستفادوا منه، الشبيبة تستفاد منه، تقدر دير complexe. شوف كيما ديرو ينجح لك، كيما ديرو ينجح لك. centre de loisirs هنايا يولي كيما ال parc، كيما ال parc تاع بن عكنون ولا بوشاوي. محمد ما على بالك ما راهمش، راهم متجاهلينو. لا مش متجاهلين، راهم occupés مع قفة رمضان. اي والله parce que قفة رمضان. قفة رمضان، التي قفة رمضان. هذه قفة رمضان عندها 10 سنين. قفة رمضان هذا ال site existait من بالك استغفر الله من الثورة. من الثورة existait. من الثورة لهنا ما قدرش نبدلوا الحل. سجار خلاص. يا ودي نقول لك ما شاء الله ما شاء الله، انا نقول لك يجي دوكا تحت. ترتاح هنا، هنا ترتاح هنايا moralement ترتاح. Bien là. Bien sûr. طبعا بكري كانوا داروا les vestiaires، الماء. ايه، داروا les vestiaires، داروا له الماء، داروا له بصح ما Sauvage. جاب لي ربي تنهرد في العشريه السوداء كي جا الارهاب ولات، mais دوك راهو ما شاء الله. انتم ديكم باسم. روح منا. فريد هو ال guide نتاعنا parce que بلادو رايح هنايا الاخر نتاعو. بسم الله، oups. اسمع، هناك دينا تحت. اسمع يا خالد. هاك. كون يفيق ال site هذا رومبو يجي يدير فيلم هنا، رومبو على بالك. C'est Sylvester Stallone. رومبو طاح ولا عاود يخلقونا. يا اخي ما كاينش حلوجه. كاين حلوجه قد العباد. خالد. كانوا بكري دوك راحوا عندنا. كانوا هذوك تاع les entours هذوك هنا، رمضانيه ولا ولاد منديل ولا حد يعقوب ولا. كان عندهم الكوشة تاع الطين. الكوشة تاع الطين يطيبوا بهم الكسرة في ايام تاع رمضان ولا هما على العام يطيبوا الكسرة تاع برا، هذو على العام الكسرة. كانوا يرفدوا هذا، شوف هذا الحطب يجي يرفدوه منا. هذو كانوا يبيعوه، هذو كانوا يدوه يبيعوه. يجوا يرفدوه منا، وفريد كان صغير يجي يدير منا المانو، الله يرحمها. الله يرحمها. يدفنها غير. الله يرحمها. يجي يرفدوا منا ويروحوا يديروا خبز تاع الدار. خبز تاع الدار. ايه oui. انا نحس les poumons تاعي يتفتحوا. شوف اضرب هكذا، شوف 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 شوف، c'est formidable formidable، اقسم بالله. شوف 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 اللواء هذاك يضيع السجن، تقول راك في الكومبوند. راك في الامازون. نجو نفطروا هنايا. انا شوفوا نهار نجو. نشوف الحار. غير شوف. الكباشه يرعاو مع الزواج مع الاخر ولا اسمه هذا. راك شوف الحاج إيه. يا للاسف الشديد، والله غير يا للاسف الشديد، يا للاسف الشديد. L'intérêt de leur pays، l'intérêt تاع بلادهم قبل تاع l'Algérie و l'intérêt تاع البلدية تاعهم، والله غير مرجعوها جنه، هذه جنة فوق الارض. زعما هي ولا راه حرام الطبيعه، ربي اللي دارها طاحت في يدهم. والله العظيم غير راهم راسوهم داروا باعوا 100 متر parce que في الدويره باك. وبني. باه ثم قطع، وين تلقى شجر، وين تلقى site صغير هكذا تاع تراب لوتيرا، قطع ابني، قطع ابني. شوفوا هذو الناس اللي جاو يسكنوا جدد في الدويره، ان شاء الله يشوفوا la vidéo ويشوفوا le site هذا، يقول لك زعما صح الدويره. انا في رمضان. إيه، رمضانية c'est un kilomètre et demi de دويره، كيلومتر ونص دويره. هنايا تحس. يعني يقول لك c'est l'air pur، l'air pur هنا تبرى، هنا اللي عنده مشاكل نفسية وعقلية واجتماعية وكاع يجي لهنا يريح. مثلا عندنا الحالة النفسية تاعنا راهي راهي لا يرثى لها. يرثى لها. لا يرثى لها. يرثى لها. يرثى لها، والله لا يرثى لها. خالد، راني وريت لك le site، ان شاء الله المسؤولين تاعنا ياخذوه بعين الاعتبار ويشوفوه وياخذوه بعين الاعتبار باللي عندنا. voilà، هذا مشروع، هذا مشروع. ماشي سوق مشروع، ماشي سوق، ماشي سوق مشروع. voilà، هذا مشروع هنا في مشروع. هنا لازم تستثمر. استثمار، وهنا استثمار كبير، انا نقول لك هنا والله غير استثمار كبير. شوف قلت لك loisir ينجح، centre de sport ينجح، je sais pas انايا un endroit de divertissement pour les enfants. علاش؟ باش مواليهم كاين اللي ما عندهمش دراهم باش يشقى من البوشه ويخدم مع الطاكسي سريعه، le bus هاو من دويره يجي لهنا يحطو، يجي les jeux pour les enfants، les kiosques هنايا، la pétanque، الناس تلعب les boules، عندك واش تحب دير. Les gens اللي ما عندهمش يحطوا لهم 4 5 6 les kiosques هنايا، يبيعوا المأكولات، يبيعوا les jeux للدراري، يبيعوا كيما اسمع فكر la route de تيبازا à droite ما كاينش petit parc ثما. كاين. شوف كيفاش هذا استثمار، هاو الاستثمار، هاو الاستثمار. يعني استثمار في حاجة. استثمار في الاسواق، normal. Voilà.